إذا السلام عليكم أعزائي الطلبة، أتمنى إن شاء الله تكونوا بصحة وعافية ومعنويات مرتفعة. عدد اليوم سوف نخصصه لشرح درس إشكالية التقدم والتخلف. الكثير من الأسئلة تتبادر إلى ذهننا في تصنيفنا للدول. مرات نقول الصين هل هي دولة متقدمة أم متخلفة، الهند كذلك، قطر مثلا من البناءات نتاعها والبهرج وما إلى ذلك، هل هي دولة متقدمة أم متخلفة؟ ونطرحوا بزاف الأسئلة هذه في تصنيف الدول. بطبيعة الحال تصنيف الدول إلى دول متقدمة ومتخلفة لم يأتي هكذا جزافا أو اعتباطا، إنما كاين مجموعة من المعايير التي ينبغي مراعاتها أثناء تصنيفنا للدول إلى متقدمة ومتخلفة. قلنا إلى متقدمة ومتخلفة، معناه أولا نروح نعرف مفهوم التقدم ومفهوم التخلف. التقدم هو ظاهرة تعكس واقع الازدهار الاقتصادي والثقافي والاجتماعي والذي تتميز به دول العالم الشمال. أما التخلف فهو ظاهرة تعكس واقع العجز عن تحقيق التطور الاقتصادي والاجتماعي والثقافي والتي تتميز به دول العالم الجنوب. معناه الفرق ما بين التقدم والتخلف هو إمكانية من عدم إمكانية تحقيق التطور في مختلف المجالات. وعليه فقد قسم العالم إلى عالم متقدم وآخر متخلف. عالم متقدم اللي هو عالم الشمال، والعالم متخلف اللي هو عالم الجنوب. ذلك يقودنا إلى تعريف مصطلحي عالم الشمال وعالم الجنوب. عالم الشمال هو مجموعة الدول الواقعة إلى الشمال من الكرة الأرضية بين دائرتي عرض 30 درجة غربا و35 درجة شرقا، ونزيد معهم أستراليا ونيوزيلندا. عالم الجنوب هو مجموعة الدول الواقعة إلى الجنوب من الكرة الأرضية دائما بين دائرتي عرض 30 درجة غربا و35 درجة شرقا. معناها هاد دائرتي 30 و35 درجة هما اللي راهم يديروا الحد الفاصل بين عالم الشمال وعالم الجنوب. وعليه فإن مفهوم عالم الشمال وعالم الجنوب هو مفهوم جغرافي محض. الآن نشوف العالم المتقدم والعالم المتخلف والفرق بين هذه المصطلحين ومصطلحي عالم الشمال وعالم الجنوب. العالم المتقدم هو عالم الشمال المتكفي والقادر على تحقيق التطور في مختلف المجالات. قلنا العالم المتقدم هو عالم الشمال المتكفي والقادر على تحقيق التطور في مختلف المجالات. معناه في مفهومنا للعالم المتقدم رانا حددنا المفهوم الجغرافي اللي هو مفهوم عالم الشمال، وزدنا له المفهوم الحضاري المتكفي والقادر على تحقيق التطور في مختلف المجالات. وعليه فإن مفهوم أو مصطلح عالم الشمال هو جزء من مصطلح العالم المتقدم. نفس الشيء بالنسبة للعالم المتخلف. العالم المتخلف هو مجموع دول الجنوب العاجزة عن تحقيق التطور والتكفي في مختلف المجالات. معناه راحنا عرفناه جغرافيا وزدنا ذكرنا الخصائص الحضارية نتاع التخلف، معناها العجز عن تحقيق التطور. نشوف الآن معايير تصنيف الدول إلى متقدمة ومتخلفة. عندنا مجموعة من المعايير. أولا المعايير الاقتصادية. أولى المعايير الاقتصادية تتمثل في الدخل الوطني الخام. ما معنى الدخل الوطني الخام؟ أو يسمى الناتج القومي الخام. الدخل الوطني الخام هو مجموع ما تنتجه جميع القطاعات الاقتصادية داخل وخارج البلاد خلال سنة واحدة. كل دولة عندها عدة قطاعات منتجة. القطاع الأول هو الفلاحة، القطاع الثاني التشييد والبناء والتصنيع وما إلى ذلك، والقطاع الثالث اللي هو قطاع خدماتي. نحسب ما أنتجته جميع هذه القطاعات خلال سنة واحدة داخل وخارج البلد. هنا رانا نحسبه في الدخل الوطني الخام اللي هو لو بي ام بي، لو برودوي ناسيونال بروت. اول معيار نشوفوا الدوله هذا الناتج الوطني الخام نتاعها كي داير. اذا كان مرتفع تصنف مع الدول المتقدمه، منخفض مع الدول المتخلفه. كي نمشيو للدول المتقدمه نوجدوها تساهم ب 80% من الثروه العالميه. معناه حصيله ما تنتجه جميع دول العالم الدول المتقدمه تنتج منه 80%، بينما لا تساهم الدول المتخلفه الا ب 20% من الثروه العالميه. مؤشر آخر اللي هو الدخل المحلي الخام، أو ما يسمى
إجمالي الناتج الداخلي، وهو حصيلة ما تنتجه جميع القطاعات الاقتصادية فقط داخل البلد خلال سنة واحدة. معناها الفرق راه واضح ما بين الدخل الوطني الخام وما بين الدخل المحلي الخام. في الوطني نحسبه ما تنتجه جميع القطاعات الاقتصادية داخل وخارج البلاد، بينما في الدخل المحلي نحسبه فقط داخل البلاد. إذا بالنسبة للدخل المحلي الخام قلنا نشوفوا هل هو مرتفع أم منخفض. عادة في الدول المتقدمة نوجدوه مرتفع، بينما في الدول المتخلفة يكون منخفض. ثالث أهم معيار اللي هو الدخل الفردي السنوي. هنا كاين ملاحظة، الدخل الفردي السنوي ماشي معناه الراتب اليومي أو أجر العامل الذي يتقاضاه نتيجة عمله، لا. الدخل الفردي السنوي هو حصيلة قسمة الدخل المحلي الخام على عدد السكان. قلنا حصيلة قسمة الدخل المحلي الداخلي على عدد السكان، وبطبيعة الحال هو فقط حسابي وليس حقيقي. كنقولوا بلي الدخل الفردي السنوي في الجزائر راه 2074 دولار، ماشي معناتها كاع سكان الجزائر كل واحد يدي فيهم سنويا 2074 دولار، هو فقط قيمة حسابية. إذا في الدول المتقدمة عادة نوجدوه مرتفع يفوق 80 ألف دولار، بينما في الدول المتخلفة نوجدوه 300 دولار. هنا نمدو مثال على الصين. الصين وإن كانت قوة اقتصادية كبيرة وعندها دخل محلي مرتفع جدا، بصح كي نقسموه على عدد السكان اللي هو راه يفوق المليار ونصف، معناتها غادي ينخفض الدخل الفردي السنوي، لأنه عندها تعداد سكاني كبير. هو معيار واحد راح لها، ما راش متوفر فيها باش نصنفوها كدولة متقدمة. المعيار الموالي وهو نوعية وحالة النشاط الصناعي. إذا كان النشاط الصناعي نشاط تحويلي هنا نصنفوها دولة متقدمة، إذا كان نشاط استخراجي نصنفوها دولة متخلفة، لأنه عادة الدول المتخلفة هي اللي تعتمد في اقتصادياتها على تصدير المواد الخام، بينما تقوم الدول المتقدمة بتحويلها. نشوف كذلك نوعية وحالة الفلاحة. إذا كانت فلاحة متطورة بوسائل مبتكرة حديثة متنوعة الإنتاج بمردود عالي، هذا معيار من معايير تصنيف الدول إلى متقدمة. بينما في الدول المتخلفة نوجد نوعية الفلاحة عادة تقليدية مع ضعف في الإنتاج، معناتها عاجزة حتى عن تحقيق الاكتفاء الذاتي، وأحادية الإنتاج، معناه لا تنتج الكثير من المحاصيل بل محصول واحد أو محصولين فقط. معيار آخر من أهم المعايير وهو نسبة المساهمة في المبادلات التجارية العالمية، نسبة المساهمة في الحجم الكلي للمبادلات. عادة نوجد الدول المتقدمة تساهم بأكثر من 72%، بينما لا تساهم الدول المتخلفة إلا ب 28%. بطبيعة الحال علاش راها ترتفع وتنخفض نسبة المساهمة في المبادلات التجارية العالمية بالنسبة للدول المتقدمة والمتخلفة؟ الأمر يتوقف على الإنتاج، لأنه كي يكون عندك إنتاج قوي غزير متوفر متنوع تقدر تصدر وتقدر تساهم في المبادلات التجارية العالمية. دول متخلفة عندها ضعف إنتاج، عندها أحادية الإنتاج، إذن الأمر منطقي أن نسبة مساهمتها في المبادلات التجارية العالمية تكون ضعيفة. مؤشر آخر اللي هو نسبة استهلاك المواد الأولية والطاقة. عادة شكون هي الدول اللي تستهلك بزاف مواد أولية ومواد طاقوية؟ هي الدول المتقدمة، لأنه حاجة قطاعها الصناعي في تزايد مستمر للمواد الأولية، بينما الدول المتخلفة ما عندهاش قاعدة صناعية، ما عندهاش مصانع وما إلى ذلك، معناتها ما تستهلكش بزاف المواد الأولية ومواد الطاقة. مؤشرين هامين أيضا اللي هما القدرة على تحقيق الأمن الغذائي والقدرة على تحقيق الاكتفاء الذاتي. هنا لازمنا نميزوا بين مصطلحي الأمن الغذائي والاكتفاء الذاتي. الأمن الغذائي هو قدرة الدولة على ضمان غذاء سكانها، إما محليا أو باستيراده من الخارج. إذا كانت هي تنتجو محليا نقولوا أمن غذائي حقيقي، إذا كانت تستوردوا بالعملة الصعبة نقولوا أمن غذائي مصطنع. معناتها في الأمن الغذائي واش يهمنا؟ أن الدولة قادرة فعلا على تأمين غذاء سكانها. بالنسبة للاكتفاء الذاتي الأمر يختلف، هو قدرة الدولة على ضمان حاجيات سكانها، ليس فقط الغذاء وإنما مختلف الحاجيات، بإنتاج محلي دون استيراده من الخارج. الاكتفاء الذاتي ما قدرش يكون مصطلح كما الأمن الغذائي،
وإلا نكون في حالة تبعية. الاكتفاء الذاتي فقط يكون بإنتاج محلي. واش معناه اكتفاء ذاتي؟ لوتوسيفيزونس معناه نحن من نكفي ذواتنا بأنفسنا. وعليه الفرق اللي كاين بيناتهم، الأمن الغذائي يتعلق فقط بالغذاء وقدر يكون مصطلح وقدر يكون حقيقي. أما الاكتفاء الذاتي فيتعلق بجميع الحاجيات وما قدرش يكون مصطنع، هو فقط يكون حقيقي، وإلا رانا في حالة تبعية. بالنسبة للأمن الغذائي، الدول المتقدمة قادرة على تحقيق أمنها الغذائي بإنتاج محلي معناه حقيقي، بينما أغلب الدول المتخلفة أمنها الغذائي مصطنع، معناه تعتمد على صادرات موادها الأولية ومحروقاتها من أجل ضمان أمن غذائي لسكانها. بالنسبة للاكتفاء الذاتي أيضا نجد دول متقدمة دول متكفية في مختلف المجالات ما عدا بطبيعة الحال في المواد الأولية، بينما الدول المتخلفة تشهد تبعية للدول المتقدمة في مختلف المجالات، معناتها عاجزة عن تحقيق اكتفائها الذاتي. هذا بالنسبة للمعايير الاقتصادية. نشوف الآن المعايير الاجتماعية. أول مؤشر عندنا في المعايير الاجتماعية اللي هو نصيب الفرد من الحريرات يوميا. الحريرات هي الطاقة الناتجة عن احتراق الأغذية، كي ناكلوا الأغذية تعطينا طاقة باش ننشطوا، هذه كي تسمى الحريرات. يحتاج جسم الإنسان يوميا إلى 2400 حريرة. في الدول المتقدمة نوجد الفرد يستهلك أكثر من هذه الكمية حتى توصل حتى ل 4000 حريرة، بينما في الدول المتخلفة نوجدها أقل من هذه الكمية تصل إلى 1700 حريرة. لذلك في الدول المتقدمة نوجد الأمراض المتعلقة بالسمنة والبدانة وارتفاع ضغط الدم وما إلى ذلك، لأنه فيه استهلاك مفرط للحريرات. بينما في الدول المتخلفة نتيجة النقص المفرط كذلك في الحريرات نوجد أمراض كما سوء التغذية، الأنيميا وما إلى ذلك. المؤشر الموالي وهو حالة سكن واحتلال المنازل، معناه كيفاش دايره الخريطة العمرانية، وشحال كاين نتاع الأفراد في نفس المنزل. مثلا في الدول المتقدمة نوجد غرفتين لكل فرد، بينما في الدول المتخلفة نوجد 6 أفراد في غرفة واحدة. نمد مثال على الصين. هل الصين قادرة على توفير غرفتين لكل فرد؟ مع العلم أنه كما قلنا التعداد السكاني تاعها يفوق المليار نسمة. إذا نشوفوا باللي بزاف مؤشرات لا تنطبق على الصين. عندنا أيضا مؤشر نسبة الأمية اللي هو في الدول المتقدمة نوجده نادر جدا، نادرا ما نجد إنسان لا يجيد الكتابة والقراءة، بينما في الدول المتخلفة تفوق 70%. مؤشر آخر اللي هو الخدمات الصحية. في الدول المتقدمة نوجد توفر الأطباء والمراكز الاستشفائية وتوفر الأدوية وما إلى ذلك، بينما في الدول المتخلفة نوجد نقص ملحوظ وحتى أوبئة. مؤشر آخر اللي هو نسبة التمدرس. نسبة التمدرس معناه ماذا؟ نسبة الأطفال اللي وصلوا سن التمدرس ودخلوا يقراوا. في الدول المتقدمة 99% تقريبا جميع الأطفال في سن التمدرس يدخلوا المدارس، بينما في الدول المتخلفة 66%. في المؤشرات الاجتماعية أيضا عندنا مؤشر هام اللي هو مؤشر التنمية البشرية. مؤشر التنمية البشرية اللي هو مقياس تأليفي لقياس درجة تطور الدول. واش معناه تأليفي؟ معناه يتألف أو يتكون من عدة مؤشرات أخرى اللي هي أمد الحياة، نسبة التمدرس، والدخل الفردي السنوي. عنده 3 حالات، يكون ما بين الصفر إلى 0.5، هنا نقولوا دولة متخلفة. يكون ما بين 0.5 و 0.8، هذه دولة متوسطة التطور. إذا كان فوق 0.8 هذه دولة متطورة أو متقدمة. ممكن في البكالوريا يعطيك جدول فيه مؤشر التنمية البشرية لمجموعة من الدول، يقول لك مثل وعلق عليه. هنا تولي المفهوم مؤشر التنمية البشرية. كي تجبر تحت 0.5 دولة متخلفة راه باين، فوق 0.8 دولة متقدمة، ما بيناتهم في زوج تكون دولة متوسطة التطور. إذا قلنا مؤشر التنمية البشرية في الدول المتقدمة يكون عادة أكبر من 0.8، بينما في الدول المتخلفة يكون أقل من 0.8. نمر الآن إلى معايير أخرى اللي هي المعايير الديموغرافية. أول مؤشر نشوفه فيها اللي هو نسبة الولادات. نسبة الولادات في الدول المتقدمة عادة تكون منخفضة، تصل إلى 14%، بينما في الدول المتخلفة تصل إلى 39%. والأمر منطقي لأن أغلب الدول المتقدمة مجتمعاتها تؤول نحو الشيخوخة، كذلك نظرا لثقافة عيشها التي
تعتمد على تحديد النسل وتباعد الولادات وما إلى ذلك. عندنا مؤشر آخر اللي هو نسبة الوفيات. نسبة الوفيات نوجد العكس، في الدول المتقدمة منخفض إلى 8%، بينما في الدول المتخلفة يرتفع إلى 20%، وهذا يعود إلى طبيعة الحال ضعف المستوى المعيشي في الدول المتخلفة، في بعض الأحيان الحروب، المجاعات، وظاهرة التخلف بصفة عامة تؤدي إلى الرفع من عدد الوفيات. المؤشر الآخر اللي هو أمل الحياة، واللي يسمى أمل الحياة أو أمد الحياة أو مدى الحياة، لو طو دو في ولا ليسبيرونس دو في. هذا أمد الحياة اللي هو حصيلة قسمة عدد أعمار الجيل على عدد أفراد الجيل، اللي هو معناه متوسط العمر المقدر لمجموعة من الأفراد داخل مجتمع معين. عادة أمد الحياة نوجدوه مرتفع في الدول المتقدمة إلى 78 سنة مثلا في الولايات المتحدة الأمريكية، بينما ينخفض في الدول المتخلفة إلى 32 سنة. دائما نفس الأسباب اللي رانا هضرنا عليها في تفسيرنا لارتفاع نسبة الوفيات، أمر كامل مربوط بالمستوى المعيشي والأمن والاستقرار السياسي والاقتصادي. شوفوا الآن نوع آخر من المعايير اللي هي المعايير الثقافية. أولا نشوف فيها مؤشر مدى التحكم في التكنولوجيا. في الدول المتقدمة نوجدوها تتحكم جيدا في التكنولوجيا، في جديد البحث العلمي، بينما في الدول المتخلفة نوجد تحكمها ضعيف في التكنولوجيا. كذلك مؤشر آخر اللي هو الإصدارات الثقافية والعلمية وحركة الترجمة. في الدول المتقدمة نوجد دائما جديد البحث العلمي وبراءة الاختراع والإصدارات، مثلا كل مرة نسمعوا أثبتت دراسة بريطانية، أثبتت دراسة يابانية، بينما في الدول المتخلفة نادرا ما نوجد إصدارات. كذلك حركة الترجمة. عندنا كذلك نسبة مستخدمي شبكة الانترنت اللي هي في الدول المتقدمة مرتفعة، بينما في الدول المتخلفة منخفضة. إذا باش نصنفوا الدول إلى متقدمة أو متخلفة لازمنا نطبق عليها مجموعة من المعايير. من طبقت عليها هذه المعايير نصنفوها مع الدول المتقدمة، ما انطبقتش عليها تصنف مع الدول المتخلفة. وعليه سيقسم العالم إلى 4 عوالم، وهو موضوع العنصر الموالي في الدرس اللي هو تصنيف الدول المتقدمة والمتخلفة. عندنا 4 عوالم، عندنا العالم الأول، العالم الثاني، العالم الثالث والعالم الرابع. العالم الأول هو عالم الدول المتقدمة بصفة عامة، واللي بدوره غادي نقسموه إلى 3 عوالم. العالم الثاني هو عالم الدول المصنعة، معناه المتطورة في المجال الاقتصادي والصناعي فقط. العالم الثالث هو مجموعة الدول النامية أو الدول السائرة في طريق النمو، ومن بعد نفصلوا فيها. العالم الرابع اللي هو مجموعة الدول الأكثر تخلفا. كل من دول العالم الثاني والثالث والرابع هي دول متخلفة. فقط ما يصنف مع دول العالم المتقدم هي دول العالم الأول. العالم الأول هو عالم الدول المتقدمة، واللي بدورها نقسمها إلى دول أكثر تقدما، دول متقدمة، ودول أقل تقدما. الدول الأكثر تقدما هي دول مجموعة 8 اللي هي الولايات المتحدة الأمريكية، كندا، فرنسا، بريطانيا، ألمانيا، روسيا واليابان. هذه 8 دول تسمى دول الأكثر تقدما، اللي هي دول مجموعة 8، ويطلب توقيعها في شهادة البكالوريا على كل حال. ثم أن الدول المتقدمة وهي دول ذات نمو اقتصادي معتبر مثل بلجيكا، هولندا، السويد وأستراليا. ثم أن الدول الأقل تقدما هي دائما دول متقدمة ولكن بدرجة أقل، مثل البرتغال، اليونان، إيرلندا الجنوبية، نيوزيلندا وما إلى ذلك. مجموعة دول العالم الأكثر تقدما في المتقدمة فالأقل تقدما كلها دول العالم الأول. نمشيو الآن لدول العالم الثاني اللي هي دول المصنعة. الدول المصنعة اللي قدرت تحقق تطور في المجال الصناعي والاقتصادي، كما الصين، كما البرازيل، كما الأرجنتين، كما الهند، هذه تصنف مع دول العالم الثاني، ولكن مع الدول المتخلفة، لأنه قلنا التخلف درجات والتطور درجات. نمشيو الآن إلى دول العالم الثالث، واللي تسمى الدول النامية أو الدول السائرة في طريق النمو، واللي هي أغلبها دول بترو دولارية، معناتها تعتمد على عائدات المحروقات. هذه العائدات نتاع المحروقات سمحت لها بتحقيق نوع من النمو، واللي أغلبها دول الأوبك بطبيعة الحال.
قلنا دول العالم الثالث. مصطلح العالم الثالث غادي يستعملوا المفكر الاقتصادي الفرنسي ألفريد صوفي اللي جابوا لنا سنة 1952. نركزوا هنا سنة 1952 العالم راه يشهد صراع الحرب الباردة بين المعسكرين الشرقي والغربي، وألفريد صوفي فرنساوي معناه من المعسكر الغربي. كيفاش يعرف العالم الثالث؟ يقول لك هو مجموعة دول حديثة الاستقلال. دول العالم الثاني هي دول العالم الاشتراكي، ودول العالم الأول هي دول العالم الرأسمالي. معناه هنا راه يصنف دول العالم الرأسمالي في المرتبة الأولى، وموراها دول العالم الاشتراكي، دائما في إطار الاستقطاب، لأنه هو راه يروج لسمعة المعسكر الغربي باش دول العالم تتبنى النظام الرأسمالي تاع المعسكر الغربي. ما يهمناش احنا التعريف هذا، نمشوا للتعريف الاقتصادي الحديث نتاع دول العالم الثالث اللي قلنا هي دول سائرة في طريق النمو أو دول نامية، واللي أغلبها دول تعتمد على الريع أو على عائدات المحروقات اللي تسمحت لها بتحقيق نوع من النمو الاقتصادي. عندنا دول العالم الرابع اللي هي الدول الأكثر تخلفا، اللي نوجد فيها مظاهر البؤس والمجاعة وممكن الأوبئة والحروب الأهلية كذلك، كما دول الساحل الأفريقي مثل النيجر، تشاد، مالي. دول هذه اللي في وسط الصحراء ما عندها لا موارد لا موقع استراتيجي يسمح لها بالقيام بالمبادلات. قلنا بلي العالم الأول فيه فقط الدول المتقدمة، العالم الثاني فيه الدول المصنعة، ومن العالم الثاني الثالث الرابع هذه كاملة دول تصنف في دائرة التخلف. إذن هذا بالنسبة لتصنيف الدول المتقدمة والمتخلفة. وصلنا لنهاية عناصر الدرس، نمر الآن إلى التقويم المرحلي. بعض الأسئلة التي تطرح في هذا الدرس واللي تجي في شهادة البكالوريا بطبيعة الحال. عندنا السؤال أولا يقول لك على خارطة العالم الصماء وقع ما يلي الحد الفاصل بين عالم الشمال وعالم الجنوب. نوقعوه مع بعض. قلنا 30 درجة غربا و35 درجة شرقا. نرفدوا منه الولايات المتحدة الأمريكية فقط، نفوتوا في الحدود مع الولايات المتحدة ونخليو تحتها المكسيك. مباشرة نفوتوا إلى البحر المتوسط، نرفدوا دول أوروبا الغربية كاملة تدخل مع عالم الشمال المتقدم، وندخلوا مع البحر الأسود. علاش؟ باش نخليو تركيا لتحت مع دول المتخلفة. نفوتوا مع الحدود نتاع روسيا فقط حتى لعند وين نوصلوا عند اليابان، نرفدوا اليابان مع دول العالم المتقدم، ونزيدوا معها أستراليا ونيوزيلندا. إذا في التصنيفات البعض يزيد جنوب إفريقيا مع الدول المتقدم، والبعض كذلك يزيد كوريا الجنوبية. احنا ما يهموناش الاختلافات هذو، يهمنا الحد الفاصل بصفة عامة. السؤال الموالي اللي يقول لك وقع دول مجموعات 8 اللي رانا وقعناها منذ قليل، اللي هي الولايات المتحدة، كندا، فرنسا، بريطانيا، ألمانيا، روسيا واليابان. هذا بالنسبة للأسئلة تاع التوقيع. الأسئلة الأخرى يقول لك مثلا عندنا في السؤال بين عوامل تخلف عالم الجنوب. بين عوامل تخلف عالم الجنوب. من بين عوامل التخلف عندنا أولا الاستعمار ومخلفاته. دول عالم الجنوب أغلبها تعرضت للاستعمار الذي استنزف ثرواتها، فقر وجهل شعوبها، نشر الأمية بها. ثم كذلك الفساد الإداري والمالي. دول عالم الجنوب تنخرها الرشوة والفساد والمحسوبية وما إلى ذلك، وبطبيعة الحال الظواهر هذه ما تخليش الدولة تتطور، تبقى دائما تصنف في دائرة التخلف. ثم عندنا قسوة الظروف الطبيعية. أغلب دول العالم الجنوب نوجدوا الظروف المناخية تاعها صعيبة نوعا ما تسمح لهاش باش تحقق نوع من التطور، وإن كان الكثير من الدول تغلبت على الظروف المناخية تاعها. مثلا كي نمدوا مثلا الظروف المناخية الموجودة في الصحراء الساحل الأفريقي، صح ارتفاع درجة الحرارة وما إلى ذلك، لكن أيضا بالمقابل كي نشوفوا في كندا كاين ارتفاع في درجة أو كبير في درجة البرودة. مثلا أيضا في روسيا. علاش الدول هذو قدروا يتطوروا بينما في دول أفريقيا بقاو في دائرة التخلف؟ معناتها الظروف المناخية نتعاملوا معها بنوع من الحساسية. ماشي معناه ظروف مناخية سيئة منطقيا كاين تخلف، بالإمكان التغلب على الظروف المناخية. ثم أيضا كاين سيطرة الشركات متعددة الجنسيات اللي هي من أهم أسباب تخلف عالم الجنوب. هذه الشركات المتعددة الجنسيات اللي هي أخطبوط عالمي، عندها فروع في مختلف أنحاء العالم، والأرباح نتاعها هي تنشط
في بلاد أجنبية وتنشط خاصة في دول العالم المتخلف اللي راه يسمى جنة الاستثمارات. بصح الأرباح تاعها تحولها إلى بلدانها الأصلية، واللي كذلك تلوث البيئة وتؤدي إلى أضرار بيئية واقتصادية بالدول المتخلفة. ومن بين الأسباب كذلك أن عدم تشجيع البحث العلمي. الدول المتخلفة عادة لا تشجع البحث العلمي، لا تشجع كفاءاتها، لا تشجع أدمغتها على البحث، لذلك نوجد هروب الأدمغة من دول العالم المتخلف إلى دول العالم المتقدم. سؤال موالي: لأن مظاهر تخلف في عالم الجنوب، لأن الاضطرابات السياسية والنزاعات الداخلية. فعلا أغلب دول العالم الجنوب نوجد فيها قلاقل سياسية، انقلابات، فوضى في الحكم، غياب الديمقراطية وما إلى ذلك. نوجد كذلك الاستبداد مع غياب الديمقراطية، رئيس يقعد في السلطة قرن ويبدل في الدساتير كما يشاء، في حين أن الشعب نورمالمون هو اللي يدير الرئيس تاعو ويدير الدستور تاعو بيده، لأنه هذا هو الديمقراطية التشاركية. الشيء هذا ما نوجدوش في دول العالم المتخلف، بينما نجده في دول العالم المتقدم. من بين مظاهر أيضا تخلف عالم الجنوب عندنا تفاقم المديونية وعجز ميزان المدفوعات. معناه دول الجنوب أغلبها دول مدانة، إما لصندوق النقد الدولي أو لدول أخرى، وعجز ميزان المدفوعات. وش معناه ميزان المدفوعات؟ هذيك الميزانية التي تخصصها الدولة للإنفاق على مختلف القطاعات. نوجد القطاعات هذه عاجزة على النهوض. علاش؟ لأنه ما رجها الميزانية الكافية. وندخلوا بطبيعة الحال في سياسة التقشف، لأنه التقشف عادة وين تيجي؟ كي يكون عجز في ميزان المدفوعات، ما كانش دراهم باش نمولوا القطاعات. ثم أن كذلك ضعف الإنتاج والتبعية. طبيعة الحال ما كانش إنتاج يكون فيه تبعية. كي ما تكونش تنتج انت الحاجية تاعك، معناتها راك في حالة تبعية للآخر، للدول المتقدمة. عندنا كذلك من مظاهر التخلف في دول الجنوب انخفاض قيمة العملة مقارنة بالعملات الصعبة، وانتشار الفقر والبطالة، الأمراض، وانخفاض مستوى الخدمات الصحية، الأمية والتسرب المدرسي، ضعف البحث العلمي، وتهميش الطبقة المثقفة. إذن هذا كان إجابة عن مظاهر تخلف في عالم الجنوب. بهذا نصل أعزائي الطلبة إلى نهاية درس إشكالية التقدم والتخلف. نتمنى إن شاء الله الشروحات هذه تكون ذات فائدة بالنسبة لكم. إذا كان شي أسئلة أو استفسارات خلوها لنا على شكل تعليقات. إذا كان شي تقويم أو نقد أيضا خلوها لنا على شكل تعليقات، باش نقوموا رواحنا، باش نمدوا المزيد والأفضل. نلتقي في عدد لاحق بإذن الله مع إشكالية المبادلات والتنقلات في العالم. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.